لله حمدا كثيرا طيبا مباركا لنعمه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى عباد الله الصالحين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. صدق الله مولانا العظيم. أيها المسلمون والمسلمات، هذه الأيام أيام الحزن، وهذا اليوم يوم الشهداء لشهداء فلسطين. إخوانكم، أخواتكم، أطفالكم، شبابكم، زعفاؤكم تحت الهجوم الإسرائيلي. وما هو الذنب؟ ذنب الفلسطينيين حرية، ذنب الفلسطينيين الأقصى، ذنب الفلسطينيين أرض الطاهرة الطيبة مقدسة. والعالم ساكت وساكت على هذا. قبل يومين إسرائيليين هاجم من الصاروخ على مستشفى وقتل زائد من 1000 فلسطينيين، فيه أطفال، فيه نساء، فيه زعفاء، فيه مساكين، فيه المرضى، والعالم ساكت على هذا. فما هو العلاج؟ أول شيء الرجوع إلى الله، لأنه ربنا هو القوي، هو القادر، هو العزيز، هو الجبار، هو الرحمن الرحيم. نعمل دعاء من ربنا: يا ربنا فانصر إخواننا في فلسطين، فانصر إخواننا وأخواتنا وأطفالنا وشبابنا في فلسطين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله. إن الحمد لله هو الرحمن الرحيم، هو رب المجاهدين، هو رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء، سيد اليتامى، وسيد المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون والمسلمات، أيها الإخوان والأخوات، إن الله لا يحب الظالمين. إن نحن ننظر في هذا الوقت الأقصى ينادي، فلسطينيين ينادون وينظرون إلى أهل الإسلام. وقضية فلسطين ليس قضية إسلامية، بل هو قضية إنسانية. قضية فلسطين ليس فقط لأهل فلسطين، قضية فلسطين هو قضية أهل الإنسانية، وأولاً قضية أهل الإسلام، لأنه كما قال واحد من كبار العلماء: المقدسات وإن من الأنبياء الذين مدفون في أرض المقدس أرض فلسطين
فالمسلمين يؤمن على كل الأنبياء والرسل، فلنا حق من أي واحد آخر على أرض المقدس أرض فلسطين. ثانيا، ربنا عطيت على هذا الأرض لما راح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلى الأقصى وصليت الأنبياء خلف نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وقال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. فحقنا على الأقصى لأنه نحن نؤمن على الأنبياء الذين موجودون في هذا الأرض ومدفون في هذا الأرض. والثانيا، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم هو إمام الأنبياء على هذا المكان المقدس الذي أتيت ربنا، وكل الأنبياء خلف نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. والثالثا، أرض فلسطين بالنسبة للإنسانية ليس لحق أن يصارع أي أن يظالم أو أن يعدم، هو يقبض على الأرض الذي أرضكم، هو يقبض على الأرض الذي أرض فلسطين. فاليهود جاء من الخارج وقبض على أرض فلسطين، فحق المسلمين على هذا الأرض أولا وآخرا حقنا، وإن شاء الله يأتي يوما قريبا بإذن الله لما نحن نذهب إلى فلسطين ولما نحن نذهب إلى الأقصى ونصلي ركعتين التشكر في الأقصى وندعو من ربنا يعطي لنا التوفيق وينصر إخواننا في فلسطين بالملائكة وبالروح القدس. اللهم أنت خالقنا ومالكنا ورازقنا، فاغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين، اللهم عجل بنصرهم، اللهم عجل بنصرهم، اللهم عجل بنصرهم يا قوي.